ملاحظة، الفيديو اللي راح تشوفونه فقط للشقة وللضحك، ما عندي مشكلة ويا اي يوتيوبر، بالعكس احب كل يوتيوبرية، بس احب اقدم لكم شيء ممكن يضحككم او يونسكم. هاي شلون شغلة يا الله، ضوجة وطافرة روحي وماكو شيء اسوي، والله العظيم ضوجة ما اعرف شو اسوي. شفتك، هي تعال. ماهر ليش ما تسوي مسابقة الغناء بين اليوتيوبر العرب؟ والله تجيب لك كومة مشاهدات، ادري بيك تموت على المشاهدات انت. باوع تفضل، باع السمعة طالعة علي. ولك بابا منو قال لك هالحكي؟ منو قال لك انا احب المشاهدات هواية؟ شلون سمعة هاي يا الله؟ خالتك سعدية ام اللبن قالت لي. هاي تاليها والله، بس بقى ستيفن نوب يجي يحشش براسي. بس والله العظيم فكرة هي، يعني ليش ما اسويها؟ يعني ممكن اسوي منافسة بين العرب بالغناء، يعني فكرة حلوة. okay لعد احسب حسابي، انا همينه راح اشارك، تدري بيا تاني صوتي كلش حلو معروف بماينكرافت. خاب دقوم، انت هم حاسب نفسك بشر وتريد تشارك ويانا؟ امشي نعال ابوك. لا حطمت كل احلامي اللي كنت انتظر على مودها، كنت انتظر هذا اليوم بفارغ الصبر، كل شي انتهى. يلا مو مشكلة، خل اروح اكل باقله. But don't even say nothing to me, boy. You look like a motherfucking أول يوتيوبر عندنا اليوم هو ريد فوكس. تفضل للمسرح ريد فوكس. عسى الفكر النداوي لا كسر فوق السحاب. ريد فوكس كافي، والله صوتك حلو، كافي يا معود كافي. okay شباب، طبعا ريد فوكس صارت له مشكلة بسيطة فما راح يقدر يكمل الحلقة ويانا اليوم، فحاليا راح ننتقل الى اليوتيوبر الثاني وهو من العراق، ويمكن مثل ما يقولون انه ملك ماينكرافت. رحبوا باليوتيوبر مصطفى جيم اوفر. كنت بي نفس لو تبتعد ما اعيش، واخاف تروح مني وابقى انا المن، وافكر احب غيرك انا بهالكون، قبل لا اصدق الفكرة صدق انجن، عيشتك ملك لو تطلب انت الروح. والآن رحبوا بالفنان الرائع على حاصل على 77 جائزة كلبية، ماهر أسريان. اجانا الليل يا قلبي، حضر دموعك وابكي، حبيبك هسه ويغيرك يسولف. في علامات ومؤشرات انه الولد بدأ يتعاطى. يا اخي والله العظيم ظلم، يتهمون انه اني اتعاطى المخدرات واني اصلا حتى ما اعرف شكلها. والآن رحبوا باليوتيوبر العراقي الثاني وهو ملك الردستون وعضو أيضا في سيرفر عراق كرافت والملقب بأبو سنون، مرتضى رضاوي. مرتضى شبيك صفنت يا معود؟ غني أي شيء، احكي أي سالفة. This is Sparta! ولك مرتضى سبارتا هاي مال المؤمن، شبيك تيهت؟ ها okay راح اغني راح اغني. وهنا وصلنا لآخر يوتيوبر عندنا اليوم وهو ملك المعلومات الماينكرافتية وخبير ال command block. رحبوا باليوتيوبر السعودي الرائع لاست موديل. وقف انت عندك من هذا المايكروفون، خل اسحب هذا المايك من عندك. okay يلا هسه ابدي. كيفك شباب، معكم لاست موديل فيصل، ورجعنا في مقطع جديد. واليوم مقطع حبي لاست مود، حلقة اليوم ترى لازم تغني بيها، مو شروحات مال ماينكرافت. فشكرا مشاهدة، لا تنسى ال like وال subscribe و comment يا معود فيصل اوقف بس دقيقة، لا تنهي الحلقة ابدا ما بكيفك، تقصروا بس معايا، اوقف. وصلنا تقريبا 465 الف مشترك. ف yep هذا كان شرح مرة صغير وبسيط ومرة سهل. فيلا ما اطول عليكم، شكرا مشاهدة ومع السلامة. انتهت رحلتنا في كوكب كوميديا. انتظر. Blaze it, blaze it, blaze it, blaze it, blaze the fire, come make we burn Babylon.